صار انا كنت مع المدامات البارح، كنت ساهر. والله غير معلومة صحيحه جبتوها، ما شاء الله. وكي قابل لكم السيد اللي كنت راقد انا وياه صاحبي، واش تقول ذاك الوقت؟ يا ربي يطلع هنا في ال live برك نطلعوا معايا. هيثم، وراه هيثم؟ الله اكبر، الله اكبر، لا حول ولا قوة الا بالله. لا حول ولا قوة الا بالله. السيد واحد داب الزواوية، والله ما بغيته، مهما كان انا انسان، اي انسان ما نبغيهاش فيه، ولكن نشوف سكت على حقي ياسر، والله غير تظلمت ياسر ياك. بصح انا نزيد ورانا نتعلموا في الدنيا هذه، خلينا نزيد ونتعلموا فيها، مش نعرفوا لمن نروحوا، نعرفوا لمن نقعدوا، مش اللي جاي يعيط لينا نروحوا ليه. ولكن خليها على ربي، الحمد لله. عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم.